واش اخواتي، مرحبا بكم في فيديو جديد، فلوق جديد مع رحله جديده. اليوم ان شاء الله اليوم عندنا الوجهه لايميل شيل. شنو عندنا الديبار دابا شي نص ساعه تقريبا. جينا من الفيلاج ديال القباب، وصلنا لسيدي حيا وسعد، اول فيلاج غندوزو عليه في الديستينيشن ديالنا. وان شاء الله دابا حنايا تنديرو اوتو ستوب هنايا باش غنمشيو ان شاء الله لاغباله. المهم ان شاء الله تفرجوا في الفيديو حتى الاخر، ونبارطاجي معكم الرحله كامله وكاع لي زانفورماسيون ان شاء الله اللي غتحتاجوهم على ايميل شيل. ليتس جو. كانت هذه اول اوتو ستوب لينا في الرحله، وفي طريقنا لاغباله كانت الارض كلها عامره بالثلج، حيت هي من الاماكن اللي كيطيح فيها الثلج بزاف في فصل الشتاء. من بعد ما وصلنا لاغباله خدينا واحد الفطور اللي بسيط فيه اتاي وزيت بلديه، ومن بعد ما فطرنا كانت الوجهه ديالنا التاليه اللي هي ايميل شيل. ومن بعد ما سالينا الفطور لقينا واحد الحافله اللي غتدينا لايميل شيل بالثمن ديال 25 درهم للواحد. هنا في الحافله بدات كتبان لنا ثقافه اخرى ولغه اخرى، واللي هي كانوا كيهضروا بها الناس اللي كانوا معنا في الحافله، واللي هما ناس محليين ديال ايميل شيل. تحية زبيدات في مكانه. الحمد لله عاد وصلنا دابا لاول بحيره اللي هي إيسلي. حطنا الترونسبور هنايا حيت كاينه واحد البيستا غندوزو منها اللي هي هذه اللي من مورايا. وإلا بغيتو تكملوا مع الشارع غتوصلوا للفيلاج ديال ايميل شيل بعيد على هنايا ب5 كيلومتر. وبلا ما نقول لكم الفيو والبحيره كيفاش تتبان والجبال فيهم الثلج، راه شي حاجه صراحه الهربه ديال بصح. شوفوا الديكور مورايا كي داير. المهم كملوا الفلوق حتى الاخر باش نوريكم كاع المناظر اللي هنايا ونبارطاجي معكم كاع اللحظات ان شاء الله. لقينا هاد البلاصه هذه صراحه اللي خطيره، ومقابل معانا واحد الفيو واعر. ما نقولش لكم اخوتي البلاصه واعره صراحه، كاين فين طونطي، كاين فين كاين الحطب، كلشي كاين صراحه. اللي ما بغاش يدوزو خصو من هنايا في ايميل شيل. لقيتونا دابا كنجمعوا في واحد الحجر باش غنقدو واحد البلاكار نديرو فيه الماكله. خليكم مع النتيجه النهائيه كيفاش يطلع هاد البلاكار هذا.
غتكونوا ديجا سامعين بليستوار ديال جوج د البحيرات ديال ايسلي و تيسليت. جوج بحيرات اللي عليهم واحد ليستوار صراحه اللي في شكل ايسلي و تيسليت كانوا واحد الكوبل كيبغيو بعضياتهم، كل واحد من دوار. كانوا تيديروا دي رونديفو تيتلاقاو على برا وبزاف ديال الحوايج بحال ايتها علاقه بين دري وبنت. المهم واحد النهار قرروا ان هذا الكوبل هذا فهمتي يولي في الحلال، قرروا انهم يتزوجوا وقرروا انهم يقولوها العائلات ديالهم. نهار قالوها العائلات ديالهم رفضوا، ما قبلوش بسبب العداوات اللي كانت ديك الساعه بين الدواور على الاراضي، على الماء، على بزاف د الحوايج. هنا فين تيسليت رجعت للفيلاج ديالها وكانت شحال زينه مقلقه ديال بصح، جات لهاد البلاصه هذه كما تيقولوا بدات تبكي حتى عمرات هاد البحيره هذه. ونفس البلان عاوتاني الصاد ديالها ولا العشيق ديالها مشى لبلاصه البحيره ديال ايسلي وتماك بدا يبكي حتى هو حتى عمرات ديك البحيره هذه. هذه هي ليستوار اللي كاينه على هاد المنطقه هذه وعلى هاد جوج ليلاك. موسى مشى باش يحيد العواد، صدق مريح وعاجبو المنظر تما. اخي موسى واش عندنا العافيه بكري يا جمي؟ ما كاينش اليابس. كاينش اليابس؟ الظلام قرب يطيح وتنجمعوا الحطب. شنو نقدروا ندوزو الليله؟ هذاك يابس ياك؟ شويه يا المهم اللي ما يابسش يا جماعه يخليه. بدا كيطيح الظلام وجدنا العافيه حيت بها غنكاليو البرد، حيت كانت في ديك الليله واصله لناقص 6. حاليا اخوتي دخلنا باش نعسو شويه بكري باش عاوتاني نفيقو شي الصباح بكري ان شاء الله باش نمشيو للايميلشي للفيلاج بالضبط. ومن بعد ان شاء الله ديك الساعه غنمشيو للايسلي الله الايسلي ان شاء الله باش نصوروا شنو. المهم تصبحوا على خير. خير اخوتي، باش انا عاد فايقين دابا. واحد السمير قليل واحد الجريحه هاد الصباح دار على المود ديال بصح، ولكن فقنا بكري حيت بغينا نديبلاصاو الايميلشي للفيلاج باش نتقداو شي حاجه من تما شنو خاصنا باش نتحركوا ان شاء الله للاك ديال ايسلي. دابا من ركبات زير قباب زاويه السير. فقررنا اننا ندير واحد الجوله خفيفه من وسط الفيلاج ديال ايميلشيل، ومن هنا تتشوفوا اهم البلايص اللي كاينين في ايميلشيل. اشنو تقدر دير في ايميلشيل؟ ايميلشيل واحد الفيلاج اللي هادئ وصغير وكيتموقع في الاطلس الكبير بين الجبال، والمنطقه ايضا معروفه بانتمائها لقبائل اي تحديدو. فيه بزاف ديال لي زوطيل ولي كومبين، تقدر تستمتع وانت كتمشى في هذا الفيلاج، تضرب شي طاجين وتمشى تشوف بحيره ايسلي وتيسليت اللي كاينين جنب الفيلاج. للناس اللي كيبغيو الكالم هذا احسن اختيار، ولكن ماشي في الشتاء حيت كيكون البرد بزاف وخاصك دير بحسابه. واحسن وقيته باش تجي لإيميلشيل هي في 9 اكتوبر حيت كيكون موسم الزواج اللي معروفه به المنطقه، وكتكون الاجواء رائعه صراحه. بالنسبه للناس اللي كيخيموا خاصهم يديروا بحساب البرد حيت كيكون البرد هنايا بالزيت سيرتو في الوقيته ديال الشتاء. المنطقه امنه 100%، ما تخاف من والو، خلي حوايجك سير تسارى ما كاينش مشكل. المهم دير بحساب البرد باش ما تقولفش وجيب ماتريال برو.
البارح بالليل اخوتي كنا ناعسين 4 ديال الليل، جا شي كلب بغا يدخل عندي للطونط من الجنب، اقسم بالله بقيت تنضرب له راسو بحال هكا بزز باش مشى. ونوريكم لاطراس اللي خلى ليا الصباح، خلى ليا الريوق ديالو ولاطراس ديال رجليه، كان شي حفر بغا يدخل عندي واقيلا. نوريكم لاطراس ديال رجليه كيفاش دايرين. لاطراس اللي خلى ليا هما هادو هنايا، وها الريوق ديالو فين خلاهم. صراحه خوتي اخي بجوجينا فيه صراحه هاد اسلي هادي، شي واحد الريح واحد البروده ديال بصح، اقسم بالله مازال لنا الطريق طويله صراحه. اللي جا على رجليه هنايا يدير بحساب الطريق تقريبا كاينه شي 10 ولا 12 كيلومتر، والارض هنايا معريه، ولكن والريح بارد صراحه مع الثلج، شعطي واحد الريح بارد. المهم باقي ما وصلناش، باقا الطريق شبعانه، شنو نوصلوا ان شاء الله نصوروا. ما بقى ليناش الوقت دابا الجوج، وخصنا 2:30 دابا القديمه. انا ماشي خدام بالقديمه، باقي خصنا نرجعوا عاوتاني ان شاء الله. المهم الله يدير الخير وصافي هادشي اللي كاين. المهم وقفنا هنايا خوتي تنتغداو عاد غنتحركوا، حيت باقي لنا واحد شويه ديال الطريق، وهاد النص هذا غنضربو كامل. جا فيه الهمري من الفطور والله العظيم. بالمناسبه هاد البريتشات كما تيقولوا لهم تيديروهم دوك الناس الرحال، فين تيخشاو النعاش ديالهم، حيت هنا راه الموت ديال البرد يقدر بنادم يموت هنا لا قدر الله. داكشي باش دايرين هاد البنايات الصغاورين هادو تيتخبى فيهم بنادم، كما تخبينا فيهم حتى حنايا، بعدنا شويه على الريح. صافي جميل. الريح راه تقول بني في الخلا راه ما نعقلش. والبني في الخلا جميل ما نعقلش عليه. نص جميل. واش راه في الخلا وفي الطبيعه راه داكشي 50-50. السماع من قلتو حنا ولا؟ ها؟ شنو حنا؟ لا. الله يرضى عليك اخي موسى، سمحت لك اجمل ماشي مشكل. Let's go my brother. Let's go. واخيرا الحمد لله عاد وصلنا للبحيره اسلي، كبيره تبارك الله. عارف شو راه مسافه صراحه، ولكن المنظر زوين. هذه الدوبل ديال البحيره ديال تيسليت على 3 فوا ولا 4 فوا، كبير تبارك الله. يستاهل التماره اللي ضربنا عليه صراحه، ماشي مشكل. هنا يكون سهل الفيديو خوتي، شكرا بزاف على لي لايك لي كومونتير لي سبسكرايب على كل شيء، وما تنساوش تبارطاجيو مع الدراري صحابكم. ما بقى لي والو ان شاء الله نكمل 1000 مشترك، وسيو في النكست فيديو مع شي بلان جديد.